بسنة 2021 قريت خبر على رويترز كان عن جد صادم، كأنه إعلان بداية معركة صامتة في الرزق، حرب على الكفاءة الاقتصادية. السعودية كحكومة قررت أنها بحلول 2024 لن تتعامل مع أي شركة أجنبية، كحكومة لن تتعامل مع أي شركة أجنبية لا تمتلك مقرا إقليميا داخل المملكة. هذا الخبر كان صادم جدا. السعودية ما كانت تحكي عن مقر وطني، موجود مقرات وطنية لآلاف الشركات الأجنبية في السعودية، لكن السعودية كانت تحكي عن شيء أكبر. أنت يا أمازون فور إكزامبل بحلول 2024 إذا بدك تشتغل مع الحكومة السعودية لازم يكون مقرك الإقليمي المسؤول عن الشرق الأوسط وشمال إفريقيا كله موجود في السعودية. هذا الكلام كان معناه واضح في ذاك الوقت. الرياض لا تريد فقط جذب الشركات، بل تريد انتزاع الدور يلي اشتغلت عليه الإمارات خلال عقود طويلة. دبي صارت مركز إقليمي لأنها صنعت بيئة جاذبة للشركات، بنية تحتية، قوانين مرنة، انفتاح اجتماعي، خدمات وموقع عالمي. الشركات راحت لدبي لأنها كانت الخيار الأفضل. لكن السعودية قالت للشركات عمليا إذا بدكم التعاون الحكومي السعودي فالمقر الإقليمي لازم يكون عندنا. أنا أعتقد أنه هناك مشاريع مميزة في الشرق الأوسط. لو ننظر للشرق الأوسط بعد تأسيس الأمم المتحدة كان وضعها دائما صعب، وكانت الدول التي تعمل بشكل جيد تعتمد على موارد طبيعية أهمها النفط، خصوصا في دول الخليج. لكن أتى رجل في التسعينات وأرانا نموذج وجعلنا نقتنع كلنا في الشرق الأوسط أن نستطيع أن نقدم أكثر. الشيخ محمد بن راشد قدم نموذج في دبي وجعل الجميع في الشرق الأوسط يقتنع أن نستطيع أن نقدم ليس كدبي فقط بل أكثر من ذلك كثير. رفع السقف، نريد أن نرفع السقف أيضا في المملكة العربية السعودية، ونريد أن الجميع يتنافس على رفع السقف. هون تحولت المنافسة من سؤال من يملك البيئة الأفضل إلى سؤال من يملك القدرة على الضغط. لا، وبعد كان في سؤال أهم. نحن ضلينا نحكي فترة طويلة كدول الخليج عن سوق خليجية مشتركة، وأحيانا بيروح فينا الحكي للحديث عن العملة الموحدة وجواز السفر الموحد. طيب هلأ شو؟ هذا إجراء سلطوي بسنة 2021 من السعودية، كيف يمكن تقييمه في سياق الوحدة الخليجية؟ تقريبا هون بدأت القصة. في خلافات بوجهات النظر من سنة 2019 تقريبا، لكن هذا القرار السعودي بخصوص الشركات كان الأخطر، وبيهدد النموذج الاقتصادي للإمارات تهديد بأداة سلطوية غير اقتصادية، نوع من المنافسة صفرية النتائج، يا أما أنا يا أما الإمارات. وهو الشيء اللي بتسبب أنه بحلول أكتوبر 2025 بحسب تصريح خالد الفالح وزير الاستثمار السعودي المقرات الإقليمية لأكثر من 675 شركة صارت موجودة في العاصمة السعودية الرياض. لكن كان معنا هذا الكلام بالطرف الآخر أنه الإمارات خسرت هاي الشركات. طبعا هاي الشركات موجودة في الإمارات لكن ما عادت موجودة كمقرات إقليمية، صارت موجودة كمقرات وطنية، وهي شركات كبيرة. نحن عم نحكي عن شركات كبيرة مثل أمازون ومايكروسوفت وجوجل. خسرتها الإمارات مش لأنه البيئة السعودية أفضل، ولا المشكلة أنه السعودية تريد المنافسة وربما استنساخ نموذج الإمارات في تنويع الاقتصاد. المشكلة في طريقة المنافسة، لأنها وقت تستخدم حجم السوق الحكومي لإجبار الشركات على تغيير خريطتها الإقليمية. فنحن ما بنكون قدام اقتصاد حر، لا، نحن قدام إعادة رسم للخريطة الاقتصادية بالشرق الأوسط بالقوة الناعمة الصلبة من دون وضع الاعتبار لحقوق الدول الأخرى. فينا نقول البنية الجيوسياسية لشبه الجزيرة العربية تاريخيا ارتكزت على كتلة هرمية بتقودها السعودية إلى حد كبير، وبتاخذ وضع الإمارات القوي بعين الاعتبار. يعني الإمارات ما كانت تابعة للسعودية في هي البنية السياسية. الصحيح أن السعودية في الفضاء الخليجي الكبير وكل ما يتعلق به من سياسة وطاقة كانت بتقود بتقدير إماراتي وضمن صيغة التحالف الاستراتيجي بين الدولتين. لكن هي البنية الجيوسياسية اليوم دخلت مرحلة من التفكك النهائي، وهذا بيعني نهاية حقبة
الخليج الموحد اللي كان فيه الاستقرار الإقليمي قائم على إجماع خليجي موحد داخل مجلس التعاون. وبالنسبة إلى أسواق الطاقة العالمية وأمن الشرق الأوسط، هذا التحول معناه أنه في انتقال نحو نظام إقليمي جديد متعدد التحالفات والأقطاب. على صعيد الشرق الأوسط عم نحكي هي التعددية. الأطروحة المركزية في هذا التحليل أنه الانسحاب الرسمي الإماراتي في 28 أبريل من منظمة أوبك ومن تحالف أوبك بلس مش مجرد خلاف تقني معزول حول كوتا الإنتاج داخل أوبك. اللي عم يصير اليوم بيمثل في جوهره إعلان رسمي عن استقلال استراتيجي إماراتي عن الحالة الخارجية اللي بتقودها السعودية، الحالة التي ربما لم تعد تمثل أو تحترم مصالح الإمارات. وهذا التحرك أو هذا الانسحاب ممكن نفهم منه إشارة قوية لانتقال أبو ظبي من منطق الانضباط الهرمي في الإطار الخليجي إلى وضعية الرشاقة الاستراتيجية خلينا نسميها، بوقت بتعطي الأولوية لمتطلباتها الاقتصادية والأمنية الوطنية السيادية على حساب الاصطفاف الإقليمي الجماعي. ولنفهم هذا الانفصال، فالآليات التقنية لإنتاج النفط هي جزء من الإشكال حقيقة، مش مثل ما يشاع أنه لا المسألة هي فقط نقاط الاحتكاك البنيوية الأعمق اللي عم تطلع في الشرق الأوسط. لا، هاي المسائل السياسية والاستراتيجية هي بالفعل جزء كبير من المسألة، لكن إنتاج النفط كمان هو جزء من الموضوع. انسحاب 28 أبريل اللي صار قبل يومين راح يكون اختبار حاسم للعلاقة الثنائية بين السعودية والإمارات. من خلال الخروج من أوبك، أبو ظبي بتكون فكت نفسها عمليا من الآلية الأساسية اللي بتستخدمها السعودية لإبراز مكانتها الإقليمية بوصفها القوة المهيمنة والقادرة أنها تؤثر في إدارة الإمدادات العالمية للطاقة. طبعا هذا الخروج من أوبك هو تتويج لمسار ممتد سنوات طويلة كان فيها الإمارات بتحاول أنه تحقق السيادة السعرية. دوافع هذا التباعد الاستراتيجي ما بين السعودية والإمارات هو في جوهره أنه في متطلبات مالية وطنية مختلفة بين كلا الدولتين. بالمقارنة بين السعودية والإمارات فنحن قدام فلسفتين اقتصاديتين واستراتيجيتين مختلفتين تماما. السعودية بتشوف النفط من زاوية رؤية 2030. بالنسبة للرياض الأهمية الكبرى لاستقرار أسعار النفط فوق عتبة $85 للبرميل. هذا السعر مش تفصيل مالي صغير بالنسبة للرياض، هو شرط أساسي لتمويل مشاريع التحول الكبرى، نيوم، البحر الأحمر والبنية التحتية الضخمة المرتبطة برؤية 2030. هاي المشاريع مش كلها تكللت بالنجاح لحد هلا ولا هي مضمونة، بعضها متعثر، بعضها تبين أنه طموحه أكبر بكتير من واقعه الاقتصادي والتقني مثل مشروع زلاين مثلا. Saudi Arabia is likely to cut billions of dollars in spending on some of its biggest development projects and place other plans on hold. That's as the kingdom grapples with the scale of its vast economic makeover and faces budget deficits until at least 2026. Projects including the NEOM project are said to be facing lower than requested funding. لهيك السعودية بتحتاج لتدفقات مالية ضخمة ومستقرة. من هون بنفهم ليش الرياض متمسكة بالانضباط داخل أوبك بلس. هي بدها خفض جماعي ومنسق للإنتاج وإدارة جماعية للسوق وتسعير سياسي اقتصادي للنفط تحت القيادة السعودية. وبالفعل خلال العشرات سنوات اللي مرت الآليات بتاعت أوبك كانت جيدة للجميع لكل هاي الدول، لكن بدءا من أزمة الاقتصاد العالمي في 2008 شكل الاقتصاد العالمي بدأ بالتغيير والتحول نحو خفض الانبعاثات والاعتماد على مصادر الطاقة المتجددة والبديلة صار واسع جدا ويتوسع لأسباب بيئية. واليوم مع أزمة مضيق هرمز تبين أنه التحول نحو الطاقة المتجددة مش فقط ضرورة بيئية، لا صار كفاءة سياسية بنفس الوقت. الدول الأقل اعتمادا على الوقود الأحفوري هي الأقل تضررا من الاضطرابات في الشرق الأوسط. هيك في مقابل الرؤية السعودية لأوبك بتنطلق الإمارات من فلسفة مختلفة، فلسفة بتقوم على الاستقلال الاستراتيجي والمرونة الإنتاجية، مش على فكرة ضبط السوق من داخل أوبك بلس بأي ثمن. أبو ظبي ما تشوف النفط فقط كأنه أداة لإدارة الأسعار أو استجار النقد عبر آليات جماعية محددة، لا هي قبل أي شيء أبو ظبي بتشوف النفط بكونه أصل اقتصادي يجب تسييله بكفاءة قبل ما نوصل لذروة التحول العالمي في الطاقة. التحول يلي حكينا عنه قبل شوي بمعنى أبسط الإمارات هو تحويل أكبر قدر ممكن من النفط إلى كاش قبل أن يبدأ الطلب العالمي عليه بالتراجع تحت ضغط تحول للطاقة المتجددة. لهيك بتميل أبو ظبي إلى هامش أوسع في تحديد مستويات الإنتاج والتسعير بعيدا عن التقيد الكامل بمنطق الخفض الجماعي داخل أوبك بلس، خصوصا إذا كان معنى هذا الخفض الجماعي ترك جزء من أصول الإمارات النفطية تحت الأرض في لحظة ممكن ما تكون فيها قيمة النفط المستقبلية مضمونة مثل ما هي اليوم. Of course, UAE, after a very careful review of its policies, looking at us as we became today a global investor in the hydrocarbon chain,
we've been looking at all of our policies and had a careful look at it, looking at what is happening as well to the Strait of Hormuz and the level of withdrawal from the strategic reserve. This would require a different move. This would require us to look at the future with an eye on growth. طبعا والامارات عندها ادوات بتعزز هي المرونه. خام مربان مثلا هو نوع من النفط الاماراتي عالي الجوده وهو مختلف شوي عن باقي الدول، فهذا بيعطي ابو ظبي قدره على بناء مرجعيه سعريه مستقله نسبيا عن الدول الاخرى. يعني هي ممكن تقول لانه النفط تبعي مختلف شوي فهذا هو سعره، بينما الدول الاخرى بتسعر بطريقه ثانيه لانه النفط تبعها مثلا بتكون جودته اقل. طاقه انتاجيه قريبه من 5 ملايين برميل يوميا. في خط انابيب الفجيرة مثلا هذا بيربطها بخليج عمان وبحر العرب، الشيء اللي بيقلل الاعتماد الكامل على مضيق هرمز. لهيك المقاربة الإماراتية ما بتقوم أساسا على حماية المكانة الرمزية لأوبك ولا على تمويل مشروع تحولي ضخم بيحتاج إلى أسعار نفط مرتفعة ومستقرة مثل حال السعودية. هون مقاربة الإمارات مقاربة سيادية جدا خاصة جدا بالإمارات، أقرب إلى منطق استخرج وخزن وسعر وبيع بمرونة قبل أن تتغير قواعد اللعبة. الامارات بتركز اكثر على دورها بوصفها مركز لوجستي عالمي، وهي انفقت بقوه على الاي اي والداتا سنتر والخدمات اللوجستيه المتقدمه. وعلى فكره نمو القطاع غير النفطي للامارات في 2025 وصل ل 75% من الجي دي بي من الناتج المحلي الاجمالي، وهو شيء بيوفر مستوى من الصلابه الماليه، جوده الحاله الماليه داخل البلد، ويخلي الامارات قادره انها تتحمل تقلبات اسعار النفط. لكن خروج الامارات هذا ممكن جدا يكون باب خطر كبير يتمثل في تأثير دومينو. في 2019 انسحبت قطر من الأوبك، بعدها في 2023 انسحبت أنغولا من الأوبك، واليوم انسحاب الإمارات بيقوض القدرة التفاوضية الجماعية لمجموعة أوبك بلس. اليوم دول مثل العراق والكويت رح يقولوا لك أنه في منتج كبير مثل الإمارات ليكو عم يزدهر خارج أوبك، فأنا شو الجدوى الاقتصادية لالتزامي بإنتاج أقل داخل أوبك؟ هذا ممكن جدا يكون سؤال عند الكويتيين والعراقيين. في المحصلة التباعد السعودي الإماراتي ما مبين أنه هو خلاف عابر بين حليفين خليجيين. الإمارات وعلى خلاف القراءة السعودية التقليدية اللي بدها إبقاء الخليج داخل هرم قيادي واحد، اختارت أنها تتصرف كدولة ذات مشروع مستقل لا كطرف تابع داخل منظومة تقودها الرياض بحكم الحجم. ومن هاي الزاوية الانسحاب الإماراتي من أوبك مش شيء منفصل عن السياسة، لا هي أجزاء من رؤية استراتيجية متماسكة: الاستقلال الاستراتيجي، بناء نفوذ لوجستي، تأمين الأمن الغذائي، والتحول إلى قوة إقليمية مرنة تعرف أين تضع أقدامها. أبو ظبي سبقت غيرها إلى إدراك أنه اللي بيمتلك الموانئ والعقد اللوجستية بيمتلك جزء كبير من مستقبل التجارة العالمية. وقت الفيديو ما كثير بيسمح بالدخول في تفاصيل الخلافات البنيوية سياسيا واستراتيجيا بين السعودية والإمارات، لكن ممكن نحكي عن نقطة باعتقادي هي كانت من أبرز سمات هذا الخلاف السنوات الماضية. إلى جانب أنه كلا الدولتين بدهم يكون لهم نفوذ واسع في إقليم الشرق الأوسط، فالسعودية في عدد من الملفات المضطربة كان واضح أنها بتميل إلى إعادة إنتاج شكل من أشكال الأنظمة العربية القديمة. هي الأنظمة اللي حافظت إلى حد ما على الاستقرار لعقود من الزمن، لكنها بنفس الوقت راكبت فوق بعض شروط الانفجار لاحقا يلي أدت لكل هاي الأزمات وكل هذا الفشل واضطراب. الرؤية الإماراتية كانت مختلفة نسبيا، هي بدت أكثر تحفظا اتجاه إعادة إنتاج البنية القديمة نفسها، وأكثر ميلا لتجنب إعادة تحقيق الشروط الموضوعية يلي أدت لكل هاي الأزمات. هذا بالإضافة للتجنب واضح في دعم التصورات الإيديولوجية الصلبة في المنطقة أيا كان مصدرها وعنوانها إسلامي قومي أو حتى نسخة تقليدية من الأنظمة القديمة. ومن هون ممكن فهم جانب من التباين بين الدولتين في ملفات مثل اليمن والسودان وربما ملفات أخرى ما بنعرف تفاصيل. الخلاف هون مش إنه الإمارات كانت بتقدم رؤى ديمقراطية، لا ينبغي فهم الأمر على هذا النحو أساسا، لكن بين من يرى استعادة الشكل القديم لهي المنطقة قد يعيد الاستقرار مع الاهتمام بالمسائل الاقتصادية، وبين من يرى أن إعادة إنتاج الشروط نفسها أو تغليفها بتصور أيديولوجي جديد أو قديم قد يعني ببساطة إعادة إنتاج الفشل نفسه.
والأهم أنه الإمارات كمان ما عادت تربط أمنها بالنظام الخليجي القديم، واتفاقيات إبراهام والعلاقات التكنولوجية والأمنية مع إسرائيل بتأكد هذا الشيء، بالإضافة طبعا لشراكتها العميقة مع الولايات المتحدة واستثمارات ضخمة في الذكاء الاصطناعي والبنية التحتية العالمية. أبو ظبي اليوم دولة قادرة على إنتاج أمنها وتحالفاتها الاستراتيجية، لهيك فاللي عم يصير هو خروج من منطق الوصاية ومنطق القيادة الطبيعية لدولة كبيرة. الإمارات بتفكر أكثر شيء بمنطق الدولة الذكية، خطابات أقل، حركة أكثر بجوز، اعتماد أقل على الرمزية، وتركيز أكبر على الموانئ والتكنولوجيا والمال والشراكات. في السنين الجاية الاحتمال الأكبر أنه المنافسة بين السعودية والإمارات رح تظل مدارة بحكم المصالح، رح يضل يتم إدارتها بكفاءة ورشاقة بين الدولتين، خصوصا أنه البنى الاقتصادية متشابكة لحد كبير كتير، لكن ممكن تتحول كذلك الأمر إلى قطيعة بنيوية أعمق، وهذا الاحتمال الأقل صراحة. لكن النتيجة واضحة، الخليج ما عند كتلة واحدة تحت سقف سعودي تقليدي. أبو ظبي عملت لنفسها سقف آخر، ويمكن كانت بتعيش أبو ظبي لحظة أكثر استعدادا من الرياض للتعامل مع عالم سريع متغير وما بيعترف كتير بمنطق الأخ الأكبر.